السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ديال كيكة بالبنان، كتجي هشيشه وصحية وبمكونات بصح. بسم الله على بركة الله. عندنا بنانه تنمشوها مزيان، من بعد كنضيفوا ليها كاس ديال سنيده، كاس لاروب ديال سنيده وكاس لاروب ديال الزيت، تنخلطوا العناصر مزيان تيتجانسوا لينا. من بعد كنضيفوا جوج بيضات، كاس لاروب ديال الحليب، نعاود نخلط العناصر ديالنا. من بعد كنضيفوا الدقيق حسب الخليط، انا درت جوج كيسان ونص، شوية ديال الشوكولات. تنخلط الكيكه ديالي مزيان، وكنضيف جوج خمارات ديال الحلوة، ونعاود نخلط الكيكه ديالنا. دابا كنديروها في ال moule والفران اللي déjà بعد الوقت كيكون الفران déjà سخون على 170 درجه. وبالنسبة للزين كندير الكركاع و pépites de chocolat. وهذه هي الكيكه ديالنا، كنخرجوها من الفران كتجي هشيشه. وبصحه والراحة. الى الفيديو القادم ان شاء الله. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش من like، commentaire و partager. جزاكم الله خيرا وبصحه والراحة. الى الفيديو القادم ان شاء الله.